السلام عليكم، تحياتي المغاربة جميعا، مسلمين والعرب وكاع الناس اللي كيحبوا تا هما لوصيص وكيحبوا تا مغربيت تا هما، تحياتي. الله يجيب الفرج من عنده، الله يحل لك بيبان الخير، يداوي الله يحل لك بيبان الخير. راه كيبان لي كتسمعني اخر جمعه هي هادي، الله يجيب لك الفرج، جاد الله تعالى يا ربي تجيب الفرج من عنده. وراه اخر جمعه هي هادي، كيبان لي راه ربي ما غيخيبش. راك كتسمعني واخا بعيد مني راك كتسمعني. كاع الانسان كيقلب على شي حاجة مزيانه، وربي بجاد الله تعالى ووليدات الوالدين غيدير الله الفرج من عنده. والله راه كنطلبها لك كل جمعه، اخر جمعه هي هادي، قلت الله يقبل مني الدعوة. وديما اوصيص وراه اشهار ديالك راك خليتيها وفينا، ولكن احسن اشهار هو هاد فيتكو، شحال من عام هو معنا تبارك الله. التوني شحال زين، شو هذاك الاشهار اللي خليتي تا شحال زين، وبين الوقت زيان علينا كاملين. الله يجيب الفرج من عنده.